بأي شكل. ايوه بس احنا عايزين رجاله، عايزين رجاله مصريه زي حمزه. ناس كتيره بس الناس مش فاهمه تقف. الناس مش فاهمه زي ما بتقول يعني. خلاص طب ما حضرتك احنا قلنا البلطجيه دي والناس البياعين دي تاني. البلطجيه ده مش مكتوب عليه، مش انا مكتوب بس عايز افهم بس. بينيه لحضرتك بينيه. ايوه هو انا عارفه. وهم اللي زقوهم يعملوا هم عشان يبوظوا الثوره ويبوظوا الحاجه اللي ربنا بعتها لنا تاني. الداخليه غلطت غلطت وامرها واحنا مش عارفين نحافظ عليها. ليه خايفين منهم؟ احنا ما خش احنا وقفنا قصاد النظام كله. هنخاف من واحد ماسك موس ولا واخد مطوه؟ لو اربعه اتكتروا عليه هيموتوه. لكن للاسف ما فيش رجاله. ما انا اسفه للفاف، ما فيش رجاله، ما فيش رجاله. ماشي انا قلت نطلعهم بالذوق ولا بضرب ولا باي حاجه. معلش هما بيفشكلوا كل حاجه بنعملها، لكن ربنا معانا ان شاء الله. ربنا معانا.